مش معنى ان هي لبنيه او هتتشال بعد كده ان هي ملهاش اهميه او ان احنا نخلعها كده وخلاص. السلام عليكم، معانا دكتور عمرو سامي. اهلا بيك يا دكتور. اهلا بحضرتك. حابين نسال حضرتك النهارده يا دكتور شويه اسئله عن اسنان الاطفال. اه طبعا اتفضل. خلينا نبدا الاول يا دكتور، ايه هي الاسنان اللبنيه؟ الاسنان اللبنيه دي الاسنان اللي بتطلع للاطفال، بتبدا بدايه من سن 6 شهور وبتطلع بترتيب معين. على سن 2.5 3 بيكون الاسنان اللبنيه كلها طلعت، يعني بتكون كلها اكتملت، وفي منها اللي بيفضل مكمل لغايه سن 12 سنه. يعني هي برضو لما بتبدا بتتبدل بترتيب معين. على سن 12 سنه بيكون كلهم اتبدلوا. تمام. ممكن يا دكتور نعرف عددهم قد ايه؟ عددهم 20 سنه وضرس متوزعين كالتالي: الفك اللي فوق 10 والفك اللي تحت 10. بيبقوا كل فك فيه 4 أسنان اللي هم في النص اللي هم القواطع، وبعد كده في ناب في كل جنب، وبعد كده ضرسين في كل جنب، وبيترقموا بالحروف A B C D E. A B دول القواطع اللي في النص اسمها A واللي جنبها اسمها B. بعد كده الناب اللبني اسمه C، الضرس اللي بعده اسمه D، اللي بعد منه E. تمام يا دكتور، احنا كده عرفنا عددها قد ايه ووصفها عامل ازاي. ممكن حضرتك تقول لنا ايه اهميتها؟ أهميتها كبيرة جدا. ده من رحمة ربنا سبحانه وتعالى بينا إنه ادانا جيلين من الأسنان. الجيل الأول اللي هو الأسنان اللبنية، والجيل الثاني اللي هو الأسنان الدايمة. ليه؟ علشان الأسنان مسؤولية، الإنسان لازم يحافظ عليها ويهتم بيها، لأنه لو أهمل فيها ممكن يفقد منها. فتخيلي كده حضرتك لو كانت مفيش الأسنان اللبنية، والطفل أول حاجة بتطلع له اللي هي الأسنان الدايمة وخلاص كده. طبعا الطفل ما بيبقاش قد المسؤوليه دي، ما بيبقاش مدرك حجمها، فممكن طبيعي ان هو يبقى فيه اهمال فيها شويه. بالاضافه ان الطفل معرض اكتر ان هو يقع اكتر، الوقعات الحاجات دي كلها بتاثر على السنان، فبالتالي عبل ما يوصل لسن البلوغ ممكن يفقد عدد منها كبير. عشان كده من رحمه ربنا سبحانه وتعالى بينا انه ادانا جيلين من الاسنان، او انا بسميها فرصتين. الفرصه الاولى اللي هي الاسنان اللبنيه، وبعد كده الفرصة الثانية اللي هي الأسنان الدايمة. تمام يا دكتور. طيب انا دايما بسمع الامهات بتقول ان دكتور الاسنان عاوزني احشي للولد ضرسه رغم انه كده كده هيتبدل. عايزين نعرف من حضرتك ايه هي الاضرار اللي ممكن تحصل للطفل لو خلع الاسنان اللبنيه قبل ميعادها؟ جميل السؤال ده. بص حضرتك، هو كل حاجة من الأسنان اللبنية لو اتخلعت قبل ميعادها هتعمل مشكلة معينة، يعني هما مش كلهم نفس المشكلة، كل حاجة ليها إيه مشكلتها. أنا بقسمهم ل4 فئات، اللي هما الأسنان اللي هما القواطع، والناب ده فئه لوحده، والضرس اللي بعد الناب اللي انا قلت رقمه دي، والضرس اللي بعد منه اللي هو الاي. كل واحد منهم لو اتخلع قبل ميعاده بيعمل مشكله معينه. يعني يا دكتور هي مش ضرر واحد، هي كل سنه ليها ضرر معين اذا اتشالت قبل ميعادها. زي ما رتبتهم كده، كل فئه من دول ليها لو اتخلعت قبل ميعادها تعمل مشكله. ممكن حضرتك تعرفنا ايه هي المشاكل او الاضرار دي؟ طيب نبدا. اول حاجه الاسنان اللي هي الاماميه اللي هم ال4 انسايزرز، او اللي هم او القواطع اللي هم الاي والبي. دول هم لو اتخلعوا قبل ميعادهم مش هيأثروا في يعني المكان بتاعهم، مش هيحصل فيه ان هو يضيق مثلا ويأثروا على السنان اللي بعد منهم ان هم يقطعوا. يعني هي مش مشكله مسافه، بس بتبقى مشكله شكل جمالي. يعني الطفل لما يبقى عنده الاسنان الاماميه دي يعني بحاله صحيه طبيعيه، طبعا هيجي يتكلم يضحك هيبقى شكله جميل، غير ان هو لما يفقد حاجه منهم. فعلا يا دكتور، واحنا فعلا دلوقتي بنعاني من فكرة التنمر. يعني ممكن لو الطفل فقد سنته او كده ممكن زمايله في المدرسة يتنمروا عليه. بالظبط. فهي المشكله الاساسيه في النقطه دي ان الاسنان الاماميه في الاطفال، الاسنان الاماميه اللبنيه، مهمتها في الناحيه الجماليه. هي لو اتشالت مش هتاثر في حته ان هي المسافه بتاعتها مثلا تصغر وتاثر على طلوع الاسنان الدايمه، لا، هي المشكله الاكتر في الناحيه الجماليه. وبرضه ما بتاثرش قوي على الكلام، يعني مش هيبقى لها تاثير كبير على الكلام، انما التاثير كله في حته الشكل. عشان كده ضروري جدا ان احنا نخلي بالنا من الاسنان الاماميه عند الطفل، علشان وجودها بتخلي الولد يبقى واثق في نفسه وما يبقاش عرضه للتنمر.
تمام. طيب يا دكتور، هي ايه مشكلة النيبان او الضرر اللي ممكن يسببه لو النيبان اتشالت والضروس كذلك؟ الناب مشكلته الاساسيه في حته خط المنتصف، الميد لاين. لو ناب في جنب الناب، بالذات الانياب العلويه، لو اتشال قبل ميعاده كده يبقى الخط المنتصف هيتشفت الناحيه اللي حصل فيها الخلع ده، هيبدا مكانه يتزحزح اللي هو خط المنتصف، فكده يحصل شيفت في الاسنان. طب حاجه زي كده نتجنبها ازاي؟ ان احنا لو حصلت خلاص يبقى نمانج حاجه زي كده، ان احنا نخلع الناب اللبني اللي في الجنب الثاني بحيث يحصل بالانس او يحصل توازن. يعني بمعنى احنا في خط منتصف بين السنتين اللي في النص، لو ما الناب بيتخلع الخط اللي في النص ده هتلاقيه اتزاح، هيحصل شيفتنج في الميد لاين ده، فطبعا ده برضه هيأثر على الشكل اللي في النهايه. تمام يا دكتور، احنا كده عرفنا أهمية القواطع والنيبان والضرر منها لو اتشالت. حضرتك بقى ممكن تقول لنا ايه هي أهمية الضروس والضرر منها لو اتشالت؟ احنا عندنا الدرسين احنا قلنا اللي هو الدي والاي. انا هتكلم عن الاي لانه مهم جدا، يعني الضرس ده انا انصح محدش يخلعه خالص قبل ميعاده، خصوصا قبل ما يطلع الضرس السادس. الضرس السادس ده ضرس دايم بيطلع ورا الاي على طول على سن 6 سنين. وبالمناسبه من سن 6 سنين لسن 12 سنه الفتره دي بيكون فيها ميكسد دنتيشن، بيبقى فيه بقى يعني بق الطفل عند حضرتك هتلاقي فيه اسنان لبنيه واسنان دايمه. احنا الضرس اللي هو السادس ده احنا قلنا ده ضرس دايم بيطلع على سن 6 سنين، فلو اتشال اللي هو الاي ده قبل 6 سنين الضرس السادس هيجي يطلع هيلاقي المكان كله فاضي بتاع اللي هو الاي، فيتزاح تماما وياخد المسافه دي كلها. دي كده بعد كده بقت حاله تقويم فيما بعد، فيعمل مشكله كبيره خالص. فعشان كده الضرس ده ضروري ما يتشالش خصوصا قبل ما الضرس السادس يطلع. يعني يا دكتور، لو الطفل خسر ضرس الاي أهميته كبيرة جدا إنه ممكن بعد كده يحتاج تقويم في المستقبل. بالظبط. وبرضه نكون عارفين ان هو لو حتى مثلا سوس وبقى منه جذور بقى عباره عن جذور، ممكن نستنى عليها ما نشيلهاش لغايه ما الضرس السادس ده يطلع، وبعد كده نعمل حافظ مسافه بحيث نحفظ المسافه بتاعته. فالضرس ده مهم جدا، وده اصلا يعني اكتر الدروس مهمه في موضوع حافظ المسافه ده. انتوا دايما تسمعوا كلمه حافظ المسافه، اكتر حاجه مهمه في موضوع حافظ المسافه ده هو الضرس اللي بياخد حرف الاي، اخر ضرس في الدروس اللبنيه. فده لو اتشال قبل ميعاده هيحصل تزاحم عن طريق في المنطقه دي، عن طريق ان الضرس السادس هيتزاح ويجي مكانه، فيجي بقى الضرس اللي المفروض يطلع مكان الاي يلاقي المكان ده صغر، فممكن يا اما ما يطلعش او يطلع ناحيه خده او لسانه، فهيحصل لخبطه كبيره خالص. برضو في حاجه كمان بالنسبه للاي، ان هو ممكن المشكله بتاعته تترحل للناب خصوصا في الفك العلوي. في بعض الاحيان الضرس اللي هيطلع مكان الاي بيسبق الناب الكلام ده بالذات في الفك العلوي، فنلاقي ان الناب هيطلع بعد الضرس اللي طالع مكان الاي، فاللي طالع مكان الاي يطلع بسرعه وياخد مكانه. المشكله بقى كلها تترحل فين؟ للناب. فتلاقي الطفل عنده النبان طالعه فوق كده اهو، واخدين شكل دراكولا، بنقول دراكولا كناين، فده بعد كده برضه يبقى محتاج تقويم، فالضرس ده ضروري جدا. نيجي بقى للضرس اللي هو الدي، ده مشكلته خليط ما بين الاي والسي اللي هو الناب، يعني خلعه ممكن ياثر على الميد لاين فيحصل ميد لاين شيفت، فنحتاج ان احنا ممكن نخلع الناحيه الثانيه، او ان هو برضه الضروس تتزاح، الضروس الخلفيه اللي هو الضرس السادس يزق الاي والاي يزق ياخد المكان بتاع الدي، فبرضه يحصل تزاحم بعد كده في المستقبل. اختصارا افضل سيتويشن وافضل وضع للطفل انه سنانه اللبنيه يفضل محافظ عليها وتفضل في مكانها لغايه ما يجي ميعاد تبديلها، كل حاجه في ميعاد تبديلها تتبدل. ده افضل سيتويشن. مش معنى ان هي لبنيه او هتتشال بعد كده ان هي ملهاش اهميه او ان احنا نخلعها كده وخلاص، لا، لان خلعها بيعمل لخبطه كبيره قوي. زي ما قلنا ممكن تاثر على ابتسامه الطفل وهو بيتكلم، طبعا ده بتاثر جامد جدا على نفسيه الطفل.
دي حاجه كمان ان هي تاثر بعد كده على ترتيب اسنانه، تعمل تزاحم، والتزاحم ده بعد كده ممكن يعمل تسوس، والاسنان ممكن يخسر اسنان بسبب حاجه زي كده، ويحتاج يعمل تقويم، والتقويم تكلفته اعلى من ان هو يعالج اسنانه وهو صغير. فعشان كده لو اول حاجه ان احنا الوقايه خير من العلاج. الطفل لازم يتعود ان هو يهتم باسنانه، وقبل حتى ما يدرك دي طبعا مسؤوليه باباه ومامته ان هم يغسلوا له اسنانه واحده واحده، يتعلم ان هو يغسل اسنانه. تاني حاجه لو الاب والام لاحظ على الاسنان ان فيها تغير في اللون، بدا يحصل فيها تسوس، ما يسكتوش على حاجه زي كده، عشان وجود الاسنان اللبنيه مهمه جدا جدا، ولو حصل فيها اي حاجه يحصل الاضرار اللي احنا قلنا عليها. تمام يا دكتور، شكرا جدا لحضرتك، وان شاء الله نشوف حضرتك في لقاءات ان شاء الله باذن الله، تانية جديدة، ونتكلم عن مواضيع مهمة في طب الأسنان، ان شاء الله باذن الله. ونستفيد من حضرتك إن شاء الله. متشكر جدا لحضرتك.